السلام عليكم. فيديو جديد، حلقة جديدة. اليوم الترجي التونسي رسميا اتوج بلقب البطولة. ولما نحكيو على لقب متاع بطولة راهو هو ثمرة عمل، ثمرة نجاح. راك انك تنجح في موسم كامل وتعدي موسم كامل وانت متصدر وتربح في الاطراح متاعك، راك في الاخر بالكل باش تتوج باللقب. راهو اللقب ما يجيش من فراغ، راهو اللقب يجي بعد خدمة، بعد عمل، بعد استراتيجي، بعد هيكلة. تلقى راك فريقك يهز في التيتر. اليوم الجمعيات الاخرى مع كل احتراماتي لهم الكل، راهو اذا كان باش نحكيو على السي اس اس، ليتوال، لو كلوب، الاتحاد الرياضي المونستيري، ستاد تونيزيان، راهو ريناهم وتفرجنا فيهم في مرحله البلاي اوف. لكن الفريق اللي بصراحه معناها احسن واحد فيهم هو حاليا توا هو الترجي التونسي، والنتيجه نتاعو لما يفوز بلقب البطوله. بالنسبه لنا اللي كان خلينا نقولوا في المركز الثاني ما بين الانديه اللي سميناهم الكل هو الاتحاد الرياضي المونستيري وعدل كرة القدم. فريق ممتاز، فريق ماهوش خايب، فريق عرف كيفاش يلعب في ماتشوات. لكن اليوم قدام الترجي التونسي شكل ثاني وحاجة أخرى. راك اليوم قاعد تنافس في فريق وصل إلى نهائي رابطة تشامبيونز ليج. راك اليوم قاعد تلعب ضد فريق وصل لربح ميلودي سان داونز. خلينا نذكروا الناس، راهو نقولوا اليوم الترجي التونسي نقولوا راهو من احسن الانديه اللي موجوده على مستوى افريقيا. معناها راك اليوم كي تحكي على نظام نتاع بطوله ويهز فيه بطوله، ومبروك للمكشخين الكل، راهو امر طبيعي وامر عادي. راهو الترجي التونسي باش تهز بطوله راهي ماهيش فيل، راهو بالعكس هذيك ثمره عمل ما نقولناها. راهو وقت اللي الناس داخله بعضها وجمعيات داخله في حيط، الترجي التونسي من اول الموسم جي حط لك استراتيجيه. جينا حالك تقريبا قداش من جوار غادر من الترجي التونسي؟ حمد الهوني، تحكي على بن رمضان، تحكي على برشا ملاعبيه غادروا الترجي تقريبا 7-8 ملاعبيه. لكن من بعد مشيو جابوا دي بوست هكا اللي هما ما فيهمش كلام. اليوم وقت اللي يجيب لك زوز برازيليين كيما يانساس وكيما رودريغو رودريغيز، تشوف ثمره العمل هذيك انك جبت ملاعبيه بالكاليبر هذاك. اليوم راهو تو نجيه رودريغو رودريغيز اللي هو هداف الشامبيونا، واللي يوصل مروان تاج يقزم في الملاعبي ونورمالمون علاش صحوا له وراه صحوا له عام كهو. ليه يا خويا؟ ليه تتفرج في العرض اليوم؟ يودي تاكو يشم في اهداف، تاكو لو تصنع له انت في وسط اللعبه 10 بونتو يسجل لك 5. وراني مانيش نفدلك نحكي بالرسمي، راه كي نلقاه يسجل بالطريقه هذيك يعمل بلونجون يسجل هدف، خاصه في لقطه الهدف الثاني تفهم اللي راهو من الاخر ملاعب كبير. تو نرجع نحكي عليه رودريغو رودريغيز. خليني ساعه مع الهيمنه نتاع الترجي التونسي والاستراتيجيه اللي حطتها الاداره نتاع الترجي واللي نجحت فيها. جابت لك احسن ملاعبيه خلينا نقولوا متواجدين عاملين في الشامبيونا، اللي هما حسام تقا مثلا، اللي هو امورو اللي عمل موسم ممتاز عاملين له، اللي كان مواسم ناجحه مع الاتحاد الرياضي المونستيري. لكن من بعد كي جا مع الترجي التونسي ولهنا تظهر قوه الاداره، انه ما قعدتش تستنى تصبر عليه وميسالش وسع باله. ليه يا خويا؟ شافت عملت ما نعرفش انا بيلون للملاعبيات، انت جيت من هنا شنو هو النجاحات نتاعك؟ اسكو نجحت اسكو فشلت؟ ماكش في قد الطموحات تاع الترجي التونسي، تتوكل تغادر تمشي على روحك ويجيو في بلاصتك ملاعبيه اخرين. شكون اللي يجيو الملاعبيه كيما روجي اهولو اللي شد مركز متوسط ميدان دفاعي، وذيك النقطه اللي كانت ناقص الترجي التونسي في بداية الموسم، خاصة في المشاركة في البطولة العربية، في المشاركة خلينا نقولوا الاطراح الاولى نتاع الشامبيونا. ظاهرة الاسبيرونس في وقت من الاوقات ناقصة ملاعب يكون بيفو سونتينيل كما كان قبل كوليبالي، وهذاك الشيء اللي نجحت فيه إدارة الترجي. ولهنا ما ضيعتش برشا وقت باش تفهم اللي كونه فريق راهو عنده استراتيجية. راهو اليوم الأندية من الاخر لك تحب ولا تكره لازمك تحط ليكزومبل الترجي التونسي وتنجح كيفهم. ما نقول لها برشا مرات، علاش وقت اللي يجيبوا ملاعبي فاشل ولا مدرب فاشل ولا اللي هو علاش في ساعة يلقى في روحه ما يقعدش يوقف على الاتليت. انا كي نشوف بار اكزومبل في جمعيات اخرين يبدلوا مدربين يتحطموا، ونشوف الاكزومبل نتاع الترجي التونسي يغيروا مدرب طارق ثابت وقت اللي هو متعدي في البلاي اوف تقريبا عنده 32 نقطه واكثر فريق ما بين الزوز مجموعات عنده نقاط ومحقق نتائج ايجابيه. لكن كي يقارنوا على مستوى افريقيا والمستوى في افريقيا يقول لك خويا انا راني هذا ما نجمش نقدم به. جاب لك مدرب غير في الفريق الكل، جاب لك مدرب بامكانيات، حتى لو اذا كان مش نحكيو على رصيد الترجي مش نقول لك راهو رصيد خرافي، رصيد خرافي مع مدرب يعرف يخدم، رصيد خرافي
مع ناس تعرف تطبق فوق ارضيه الميدان. وقت اللي خذا جوارات خذاهم الجانب الايجابي، يجي اخويا تستحق هكا تعمل هكا، تستحق هكا تعمل هكا. بن حميده قبل كنا نحكيو عليه ملاعبي كارثه دفاعيه والاخطاء ديما تجي منه هو. من بعد وين نلقاو بن حميده؟ عمل مقابلات ممتازه، اصبح بيس مترس في الترجي التونسي في منظومه الملاعبيه نتاع الترجي. شوف الميليو تيران حسام تقا، شوف الملاعبيه اللي كان في وقت من الاوقات معناه يكون بناكي هابط وكمام يعاون. زكريا العايب في المقابله نتاع اليوم مثلا ماهوش خايب، عمل مقابله محترمه شفناه. خاصه اهم حاجه يمكن خلينا نقولوا الملاعب هذا لازم يركز عليه ويخدم عليه اكثر، هي التسديدات من بعيد. عنده تسديدات راهي تمشي في بلايصها. راهو فما برشا ملاعبيه يلعبوا في الميليو تيران عمرهم ما شاتوا شوطه، راهو ولا سيزون كامله تلقاه شات مره ولا اثنين. دونك راهو حاجه كيما هذه راهو تبين لك اللي خدمه المدرب. وديما نرجعوا نقولوا راهو كي تكونوا ملاعبيه ما نعرفش انا امكانيات ماهيش تير طيران وفما هذا وفما ذاك، راهو هنا خدمه المدرب يطور لك في مستوى الملاعبيه. كي تاخذ اكزومبل في الترجي هذه التونسي تقول رودريغيز وتقول يانساس، عرفت كيفاش يوظفهم كاردوزو، عملوا لك نتيجه ايجابيه، عملوا لك الاكسبلوا. يا اخي اليوم كي تشوف الزوز الملاعبيه هذو قداش ساهموا في نجاح الترجي هذه التونسي على مستوى الشامبيونز ليج وعلى مستوى البطوله في برشا اطراح. دونك هذه شكون باش تحسب للمدرب. من الاول جاو اول الموسم ما كانوش في التوب نيفو نتاعهم، كانوا طايحين فيزيكمون، لكن من بعد كي العجله تدور وتوصل معناها تعمل ماتش واثنين وثلاثه و10 ماتشات و15 ماتش وتسجل هدف واثنين وثلاثه، راك تلقى الملاعبيه قاعدين يسجلوا. نجيو للانتداب اللي بالنسبه لي انا ما عجبنيش، اللي هو راني ما نحبش نحكي عليه برشا، لكن بصراحه راه تحب ولا تكره صحيح في لقطه الهدف الثاني البريس منه هو اللي هو بوقره، لكن بوقره مش هذاك الملاعبي. فما برشا كور كالكونت تك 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 نورمالمون يسيب الاولانيه يتباطأ بها وبعد تفك الكره يعطيها قصيره ولا ما تمشي ماهيش في بلاصتها. المهم هذه ماهيش انتدابات قايمه في قيمه الترجي هذه التونسي. قلنا برشا ملاعبيه باهين، لكن اذا كان الترجي يطمح في مستوى مخير ومستوى يخول له المشاركه على مستوى افريقيا بتنافس وباش ينافس وباش يزاحم الاهلي ويزاحم سان داونز، لازموا ملاعبيه دو كاليبر وملاعبيه يكونوا خير من المستوى اللي موجود حاليا. نرجعوا تو رودريغيز اللي انا توا ماذا بيا الكلام هذا موجه لشكون اللي شو اسمه هو مروان تاج يقول لك اليوم علاش المهاجم هذا قاعد تسحله في اكثر من عام، ونورمالمون المهاجم هذا خاطر هو عرفته عشان هو بدا يتلكش، قال لك المهاجم هذا ما يركحش ويعدي عام ويقلب ويقطع من ايكيب ليكيب. يودي سبحان الله ما يكونش مرتاح في ايكيب يمشي ليكيب اخرى، ما يكونش مرتاح يمشي ليكيب اخرى، باللي تكون وديما حتى الجمعيات اللي لعب فيهم ديما مش على كمستوى عالي كبير، ديما يكثر يلعب في الديفيزيون 2 في البرازيل. وقت اللي يجيك البطوله كما بطولة تونس ويلعب خاصة على مستوى افريقيا ويوصل للنهائي اللي هي تعتبر معناها المسابقة الاولى في افريقيا، كما بالنسبة لهم عندهم زادة ليبرتادورس تكون معناها هي من احسن المسابقات اللي موجودة في امريكا الجنوبية. راهو لهنا باش تفهم اللي السيد عرف روحه يلعب في فريق كبير، ولما يلعب في فريق كبير ويلقى قدره ويكون هداف في الشامبيونا ويهز بطولة، هي لهنا انت تستنى اللي كونه اللاعب هذا ينجم يمشي على روحه. ليه ما يمشيش على روحه؟ راه ما يمشيش على روحه ويكذبك يا مروان تاج ويقول لك راك انت قاعد تتهكم على ملاعبي، في كل مره قاعد ياكد ويوري اللي هو احسن مهاجم موجود في البطوله التونسيه، حبه من حبه وكره من كره. الترجي هذه التونسي كما قلنا راهو يهز الشامبيونا عن جداره وما عطاه له حتى واحد، وراي البطوله ماهيش فيها في الترجي، امر عادي وامر طبيعي. وان شاء الله تو نزيدوا نحكيو في قادم الفيديوهات. نرسي بكم على مشاهدتكم، صح نتلقاو في فيديو جديد.